تخرج لنا انتصار مسراتي باش شاعرة وكاتبة وتقرا في لسانك كاتري ماني باك ماني باش تجي تعزف باش تجي تقرا ان تكست بالعربي وباش يعزف مهدي معاها. أنص مهدى إلى أولئك الذين حلموا بأن يغيروا العالم فبدأوا من أمطانهم من أقرب شارع إلى منازلهم إلى كل المحتجين في هذا العالم إلى كل المناضلين أكتب. مؤخراً بدت ألقاهم كثيراً في كل ركن للأمل كانوا ينتصبون ويحرسون، أو ربما هو القدر رتب لي مواعيد معهم على هامش حلم مشترك بغد أجمل. أكتب عنهم، لا، على الأغلب هم من يكتبونني ويكتبون ملاحم هذا الوطن ويرسمون الخطوط العريضة لحياته. هم القادمون منا السائرون على الصفحات السوداء للتاريخ يلونونها بدمائهم، بدماء من رحلوا ومن سيرحلون، بشموخهم ذلك، بصلابتهم وسمرة عزتهم. علمتهم الشوارع أن يكونوا كما هم، شوكة في حلق كل من شاء أن يختصب حلمهم. كنا نسمعهم يرددون دائما: وإنا سننتصر، تقول الأرض ذات سحر، وما الأرض إلا انتصار الحياة على خائنيها، وما الأرض إلا اندلاع الحقيقة. ككل صبح نعتلي نخب الأمل، نزرع أرض الشهيد سنابل قنابل، ونقطف من كل حقل ذراعا جديدا لملحمة العاملين. هنا تحت شمس البلاد، هنا يعزف الجيل أنغام أخرى لتاريخنا المستعاد. هنا الأحلام تطبق الأجفان فوق خيط الشمس بين نبض البحر وقوة الإنسان. في كل شبر من هذه الأرض كانوا يستوطنون مساحة للأمل، يواصلون ممارسة الحلم جهرا وتربية الأمنيات. هي الأرض ملكهم والسماء وضحكاتهم ملء أفق انتصاراتهم القادمة. لهم بسمة طفل ولد يقاوم، لهم زغرودة أم ودمعة حبيبة ما زالت تنتظر، ويبقون شاهقين دائما تضيق بهم الزنازين، جبالا لا تتسع لها السجون. مجددا أهديهم تعب كلماتي في حضرتهم، أعرفهم قد لا أعرفهم، أشبههم وقد أختلف عنهم حتى التناقض، مع ذلك أقول لهم: أحبكم وأحبكم ودائما سأحبكم، ووعدا معا سنعيد للأرض بسمتها وسنبقى.